ده مش مايكل جاكسون، ده ملاك بجناحات. فيلم مايكل جاكسون عجبني جدا، ايقاعه سريع، مفيش ملل، في معظم احيان الفيلم كنت قاعد مستمتع جدا ومبسوط. انا اتسحرت يا جدعان باستعراضات اغاني مايكل جاكسون ورقصاته ولحظاته الجوهريه معموله بابداع لدرجه ان انا اشعرت جعفر ابن اخو مايكل جاكسون جايبه بالظبط بالسنتي. يعني انا شايف مايكل على المسرح بنفس الرقصات بنفس الاستعراضات، الموضوع مش طبيعي. الفيلم بيتكلم عن قصة حياة مايكل جاكسون من وهو صغير لحد الفيكتوري تور اللي هي بعد نجاح ألبوم ثريلر، يعني لحد نص حياته كده. كالمن دومينجو عامل دور هايل، بس أنا أفضل أداء في الفيلم من وجهة نظري الطفل اللي كان عامل مايكل جاكسون وهو صغير. الولد ده مجنون والله، حاجة خرافية، الروح اللي بيحطها في كل مشهد مفيش زيها فعلا. ظهر في أول 20 دقيقة من الفيلم بس شدني للفيلم كله، ولما جه يمشي اللي هو ما تمشيش والنبي سيبوه معانا شوية. أداؤه الغنائي والاستعراضي رائع، وأداؤه الدرامي رائع برضه، عكس جعفر جاكسون اللي عامل مايكل جاكسون وهو كبير. اداؤه الغنائي والاستعراضي رائع برضه، بس لما كنا بنروح لاي مشهد درامي كنت بحسه صخره بدون اي مشاعر وتعبيرات. وسيناريو الفيلم كان سطحي، يعني ابوه شرير للنهايه، امه طيبه للنهايه، مش عارف اخواته بيعملوا اللي بيتقال لهم وخلاص، ما لهمش اي تاثير على القصه اصلا. طبعا مطلعين مايكل ملاك، يعني ما عنديش مانع، ممكن الراجل يكون ملاك في الحقيقه فعلا وبيتبرع لمستشفيات وبيساعد كل الناس دي، بس مش لدرجه انه ما بيتعصبش على حد في الشغل، ما بيزعقش. يعني ده احنا بني ادمين يا راجل، ده الابتسامه ما فرقتش وشه من اول الفيلم لاخره، وبيحب الاطفال قوي وبيعاملهم كويس. يعني اشمعنى الاطفال؟ اشمعنى الاطفال؟ وشويه جمل كرنج بقى زي ميوزك برينج بيبل توجذر و I came to spread love and joy to heal that's my destiny والحاجات دي يعني. فبس انا استمتعت جدا بفيلم مايكل جاكسون مع وجود عيوب كتير في السيناريو بصراحه، فعشان كده تقييمي لفيلم مايكل جاكسون هو 7/10. فبس متنساش تعمل لي فولو وتقول لي في الكومنتس هل انت شايف مايكل جاكسون ملاك بجد ولا شخصيه عندها عيوب كتير زي ما بيقولوا.